amezruy tسنالونت تينين ذاك تسنالونت نغ تسنى نومغراض ذ نتساتي تسنى تقفورثو كيقسن ومذان ماشا من المايد النولفا يرنو غام كيث النجمة إمذانا ذي ثاليين تقفورين ولا ذاك لانت تغاوسيوين يكتدون ذيك ينيكيض أما كنا يقرن ثموت ذاك كنا قول يتفديل الصفة سكواس غار وايض إمذانا يقفورون ولا ذاك ذاك تسمهوين نغ الفصول نسكواس قنن غار ومكان يذيك ثلاثة فوق ذيك يني تغزفن واس تيغاوسيوين يكزكان تقالنت ذيك يني فقن ويث زيك ذاك ساعات تكوذن يبان يذيك تقالنت دغا غفايا غيديان تيسواسين غف الحساب نتغاوسيوينا أكنا الحسبن يسن توسان أقولن ذي سكواسن أم تسواستا الوازديكيين المكسيك تيسواسينا سقدشن تنتيم ذان نقفورن أكنا السنن من المارا كارزن أظن نغذ مكرن فنان ذا يمذان نزيك تيمصوكين مقرن بزرو أم ستونهانج دي الانجليز أكنا ذاردن نغذزرن من المارا تضرون تكران تديانين نيهني أم فساخ تافوك تنغوين بواقور ستونهانج فنانت دي تيزين 2000 قبل سيدنا عيسى إمذانا يقفانن لان سعان ثاموسني تقفورث ذواناينيهني إيفان ذاك مضبرن بغرفي يقفنان ستونهانج لان تقدرن تنمدن أشكون لان زمرن نظرن من الميغارا ديلين يفساخن التافوكت ذواقور نغاندا غارا يلي واقور نغ تافوكت ذكران تسويعين نسكواس إمذان نقفورن يقرن ثاموت ذاك نيثران ورد تيخيرنا راه سكموكان يذكرسن ذيك يني غفايا غيسقدشني من كورني مزورا يثران كنظرن سان دايلا تسدون غروياض يثران سعى نازال ذك وسغان نغدين سوايا إمذان نقفورن سكرون يثران تيغراوين ومسمان ثيمونين يرنو فكان ثيمونينا يسماون ني مخلوقن وغورا يثن تشوفان أم ثيمون تنتغير ذمث إما يتتمشافي غير تغير ذمث مالا تسدو ثافوك ثاقور ذي مثيوهن ذك يني تعدين غف 12 تيمونين يرنو تسيدو مسمان نزودياك إما يومن الكرام مدن ذاك تيمونين نزودياك ساعان تلاثر غف ذيانين يقدرون ذك واكال شنو الفان داينو مسمان ثاسني ثريث أكنا دسفرون دا شرا يضرون ذك جمال غف الحساب نزودياك يرنو تسا غيتوسنا غيديورون ساكين ثاسنا اللونت أرمي تساليثني يقريقيين يقفورن أي ثقل تسنا اللونت توسنا نتيذت يقريقيين ور اللي راه كان تسانيني ينين نغ تخايلين في حكايين غف ديانين يدي ضارون ذيكس وانا قلان تنادين تسفهمن اين يتوالين دقينين ستوسناك نغ الحسابات غفو مذيا وقبل وايا لان كلام مدن ما راولي نفسه بواقور تغيلين ذاك ديون بوصا مقراني ديوسانا ذي تشاقور ذا شو كان يقريقيين فاقن ذاكن ذقفسخ بواقور ذاك عليك تعدين غير واقور تسافوكت ضغاثي لي بواكال تسدرق قور إمين كالو يتسجارا ذقاكو ذني بوفساخ ثافات نتافوك ثكنا تصوض غير واقور ضغا غفايا يقتقال واقور ذا بركان إقريقيين لوذان ذا غاد تسفهمن ما غفا يتفدل يمثيو هنا مكان ذقاكو ذا يدي ثران تغيمين كان ذق مكان نسن غف الجال نتزرير ثني فلسوفني مقرنا مفلاطو واريسطو أمورا مقرن سيت موذمين يديان إقريقيين غفو مغراض تي ذا يدي ذا كالي تلمس نو مغراض ناغ وال نظن ذاك علي قلان دي تلمس نو مغراض ذقوكو ذا يدي أوك تيغاوسيوين النظن ذك ينين تزينت فلاس تا غيتاموغلي ثاك لماست ذوك سكواس 150 قبل سيدنا عيسى يقدم دوم سنا لونا كريكين بطوليميوس يوث سيت موذمين يمذنو كنت مغلية ذي تموذم بطوليميوس أكان يرس ذي تلمس نونا غرا وفوكان يرنو مور يتفديل انا مكان ثافوك ذواقور تزين غفاكان صوضفار يحفا ذي حرفيا ماذي مثيوكن النظام تزين ذيك حفاغي مزيانا يرنو تزين ذا ذيك حفاغي مقرنا غفاكال ذا شو كان ذي ثالث ذا غني كريكيين لان يمسنا لوننا يدي السومرن ثموذن ثافوك لماست تسينا يديك تافوك تيتلمس نو مغراض يرنو وك تيغاوسيوين النظام تزين فلاس ماشا ثموغليا ماشي ذ نتساتيك شاعن نميرني ذي ثالث بوراغ نتغرمات إسلامانت سكفلن دي مسالا نسلمن أين يوران يقريقين غف مسالتا يرنونا قالوا لذني ثنين دان تمغلي ثاك لمست أي ذيك ذاكالي تلمست نوم غراض ماشا سي القردويش 11 ذا ساون أن ينسن نيهنين يستدفاسن الشك غف ثمغلية أمزوارو ولو وفقنا لا ثمغلية ذا مساني بالهيثم ساكن ظفرنتي د البيروني الطوسي ذا ابن الشاطر إما سننا ذي كوزيدسن يان ثموذمين يمهرنا ذا غف ثموذم ثني ثاكي لماس تاكريكيث أي قتوالي نكال يركض كان ذكيون بومكان
يرنو مناند ذاكن أكال يتوليويل. إيكريكيين ذي ثالث سنة سنولفان ديون بوالال اسم الناس أسطرولاب. ألا لا لان سقداشن تكنا زغن ثاتسايث نغلا علوم تغاوسيوين يلان ذكينيو. ذا شو كان ذي ثالث يديك ثغر ما تسلمان تطوض غير تقاشوشت سنيمان ينسل من أسطرولاب يانا ستيرياشين يرنو يقول يتواتقداش ام ثماشينت. ماذا البيروني يسنولفان ثاغني كورث يرنو مثلا تاغرثيل تقثران أي كزماريو ولا تيسواثين أكنا دسكني ثران أنا ديفانن ذي يالا سكسكواس يرنو ذك سكواس يهوان. ذاغ ميقولي وما سانا غفريد بواليم يناد ذاكن يزمر الحالة ذي لي ذا مسهرا ومقرن ذك كثران. ماذا ثمناط خراسان ذي أسيا ثالمست يونين البيروني غفساخ نتافوك ثاسن 8 يفرير 2019 ذو فساخ بواقول أسن 17 شطنبر نسكواسنين. أما كنا يديورا فلاسن سوفاثوس نغس تفاصيل ذو فساخ ني بواقول ذاغ يفكاد البيروني ثروثين ثوس ذين كثران أيدي فانن يميرني فنان ينسلمن ذك موكان يمجردن تمورانسن يسناين مقرن كنا تسانين ثلونت يون سك سناين مقرن نوكي فنان من دبوايا يسد دي تمدينة سمرقند ذي اوزبيكستان بوسا اسنايا مقرن يفناثو سلطان شهروخ ذي تيزين 1424 غزانا سطراشين بوزل سنتيمتر ذي ثارين غفي زيريك نوكلاو يرنو السرسن دوك طراشيا حريش سيثيان زين ديون بونفصديس ذا مقرن وغدا نفصديس نفاخرين أي قلان يسعى قارن 40 ثيشارت 4 مترن سوايا ذا الفصديس عجقولي قلان ذا لالسنا اللونان مقرانوك ذي ثالث النس يرنو فنان تيواناين تافوك ذي مثيوهن أسا وردي يقيم واش ما سكسانايني ماشا غطرانشين ديك السرسنان فصديس نين مازاليث إلا غير أسا كوبرنيكوس يولسي يسكفلت ثمغلينيك تفكي المست يرنو يوكذد ذاك نتافوك ثيتا المست نونا قراوا فوكان ماذي مثيوغان يقلان ذكونا قراوا تزين غف ثافوكت ذي ثالث ومسمان ثقراولا ثسنان ذي ثروف يار القرض ويس 16 ويس 17 يرنا ذا غوازالا يفكان يمسانين يتسنالون يرنو ذان يمسنالون تسجنا ناين ذو سديدن وغارن زيك يون سقم سنالون نيكس واسنن ذكوايا ذا مسانا دنماركي تيكو براه ايدي هانا نفخوز بوغراف ذا لا ليسي لا يزار سواسوا غندلان يمثيوغن أناين نتيكو براه عاون نطاس مسنالون ألماني كابلر أكن ذي نادين غفثال غانتي ذي تسقحفا غيطافارن يمثيوغن مرات زين غف ثافوكت كابلر يوفد ذاكن مرات زين يمثيوغن غف ثافوكت يحفن سن ماشي ذونيسن وناك ذي هلايانا نغيانا تملالت يرنو غايا يتسكا مليح ذوك سنكمو نتوسناك تسنالونت يون سكوذ ماون يتوسن نوك ذي القرن ويس 17 ذ غاليليو إميذ نتساغا إذا مذانا مزوارو ما يقسقدشنا تيليسكوب أكنا دياني يجني أناين غاليليو فدل نطاس نتغاوسيوين دي سنالونت غافو مذيا أرسطو يلا يتوالين دي ثالث النس ذاك نتيفكيوين يلا لذكيني تيكولين ثينا بلالين يتواخذ من سيوث نتنقا غام الزجاج ذا شو كان سو تيليسكوب النس غاليليو يولا ذاك نثاجهما بواقول ور تعديلارا يرنو تشور ذي غلوسن غاليليو يولا ذا سو تيليسكوب النس ذاك الناس تورني مجرد ذي الصفة غف يمثيوغن النظام يرنو سبابوايا ذي النظام النس يولا غاليليو ذاك نلان وقورن إلا يتزين غف يفطر يرنو سوايا يسكند ذاك ماشي يوكتي غاوسيوين يقلان ذوكونا كراوا فوكان تزين تغف ثافوكت وانا قلان تغاوسيوين يكتزين غف غاوسيوين النظام إيزاك نيوتن أي دلول دي 1652 يتسون حساب ذا مسانا مقرانا كي يتكان ذوك نجمو نتسنالون تتسنيوين النظام نيوتن يسقرو دوك ذي مسنيوين يدفكان يمسالين سي ثالث كوبرنيكوس يرنو يسقد الشايع ذي الساس أكنا دي يسنولفو أنا غراو نتسنياما تسناكاند أي ذي يعرض ديا فيلوغانو سناكاندن أكنا دي يسفهم مكيث تسدو يال ثغاوسا دي ثالوند سي صادوفن نغلق وان النسب ولي والتجبذا يفاد نيوتن مكارا دي يسفهم ولي ول ميال ثغاوسا دي ثالوند نيوتن يسنو فات ذا غا تيليسكوب اسنداذ التيليسكوب نقفورن ذوي ذي قلان سقداشن ثينيلتيين نزجاج كنا دوالين ثران سريذ ماشا غا تيليسكوب نيوتن يسعى ثمريث تمغناجوث ذيك سارة دوث ثفاثني ينيو ساكن ثمريثا غتسندد ثفاثني غير يوث تنقيط بواناي أي ذي يزمر تيزارو مذان التيليسكوبا يسلها ثغارة بواناي يرنو يتسكا مليح دوك سنجمون تسنالوند ذا تيليسكوبا يقل ذلساس بوك تيليسكوب بواسا أما ذي تيليسكوب نسكذانن أما ذي راديو تيليسكوب أنا ينتالون تيجوجيك ذفير ثالث نيوتن
يرنو فذان يمسنا اللونن فنون تيليسكوب مقرن وغير غف لساس بوين يدي يسلولفا ومسانا التلسكوبنا لان ذا ذو سديد نوغار وغدا تلسكوب بارسون تاون ايكفنا ويليام بارسونز دي ايرلاند دي 1845 التلسكوب يلي يسعى ثمريث تمغنا جوث سواخدم سو مغوز يمزين إلا ذا نتا إذا تلسكوب مقرانوك ديك مظل دي ثالث النس يرنو يلي يسعى غاكدو كيون تيشر 8 ذا متر التلسكوب نس كذا نبوسا مقريثو غير نو تلسكوب ني وغدا تلسكوب انجليزي استرالي ايديوسان دي ثمورث نيغاليين بونزول دي استراليا التلسكوبا ركبنت غف يون نوزادور يسعى ثلغان تسيلا دغا يا غي يتسجل التلسكوبا غادي يطفاري ثران مالا تدور ذيك يني ثمري تاجدان نو تلسكوبا تسعى ثلاثة تيشيرت تسعى مترين ذي ثاري يرنو تواخدم سجاج سيرامي ثيذلن سوا الومنيوم اسنداد التلسكوب انجليزي استرالي هي غمطاس ني تلسكوب ني ثرارن يلا نسا ديك موكان يمغرادن نوماضال يرنو كرا سكسن سعان تمراين يتصوضن غار صديس نغ 6 مترن ديك خذو ماشا التلسكوب نسكدان ماشي ذهني يصنفا وحيد بوالا لنا ينسقداش كنا نوالي يهني سي ثالث بومغارو مرمضان ويسين نولفان دا شحال الصنف ني راديو تلسكوبن كرا سكسن سعان ثالغا مغنا جوث تمراين ني تلسكوبن يسكدانن ذا شو كان راديو تلسكوبن وغير نسواطاسي تلسكوبن يسكدانن راديو تلسكوبن سدهما نطاس تاموغلين غافو مغراض إما ينزمر نوالي يسن في غاوسيوين نور غدي يتبان نارا سي تلسكوبن يسكدانن أمي سيغناثن نغبار ذوريغ نغالكازا يقلان غاري ثران يسيغناثنا ور سعينا لا ثفاث دغا غانا سي راديو تلسكوبن ينزمر اثني دناف مالا نسدو كل اين نتوالي سي تلسكوبن ذكواكال ذوين اين نتوالي ذا سي تلسكوبن اللونانن انوالي ذا كان ثاموغلين غف ثالون تبدل اطاس غير زيك الواسع ثسنا اللون ثلاث تسين يدهلان تقيسين مشاقن يلان غير تغاوسيوين يمغرادن يلان ذوك مغراض يردون وفات ذاك مشاقنا مقريث النيغ بوين نكوين لان سهوليث نغنتخياليث نفات ذاك ناكال ديون كان سكوا شحال قمتي وغني لي تزين غف ثافوكت يرنو غدي متيوغينا تافوكت ومن سما انا كرا وفوكان انا كرا ونغافوكان يسعى 12 مليار من كيلومتر ذي ثاري ذي تسنا لونت نسقداش تيقت النظام كنا نقيس مشاقن يلا نسقم كان غروايض ثافث تزال 300 ألف كيلومتر نيثاسيند أكنا تزقر ثافث 6 طرف ما طرف النظام نونا كرا وفوكان تحوج 12 قسراكن نغن سوايا سوايا انا كرا وفوكان يسعى 12 قسراكن نغن سوايا انتفاث ذي ثاري ثافث ايد تساكتا فوكتنا تسفجيج دقو مغراض سوا غن ثافث كثران النظام ينتوالي دقيني سوايا ما إلا ثافث نتا فوكتنا تتسزل 300 ألف كيلومتر نيثاسينت تحوج 4 يسكواسن كنا تصوض غار يثري دي قرض نكورنا إيه سوايا لان 4 يسكواسن نتافات غير ثافوكت ذي يثري دي قرض نك غرس ذا لان توالي حريشني نيكني يكتشور نك ذي ثران يرنو ذوا ومين تسيني أفريد بواليم همورا مقران سكثرانا بعد نطاس فلانا يرنو كرا سكسن يزمر هذا يوضل بعد نسن رمى 20 ألف نسكواسن نتافات أفريد بواليم يتبان غدا مسارو غيدي فكسني واكال ذي تيذت أفريد بواليم ذ نتا غيدا كان يديك ثلا ثفوكتنا ذ واكالنا يرنو ثقراوثا ثم قران تكثران ذ نتاتو من تسيني مازلاو لما نزمير هاد نوالي مازلاو نغومي سمان أفريد بواليم سيلفاد أكا غير غديفان أرميد 1950 يصوضن يمسنا اللونن ذكسن الشك ذاك ثفوكتنا ذ يون سكثران نو مازلاو بفريد بواليم يرنو ثفوكتنا توساد ذ يون سكغالن نو مازلاوا صوضن يمسنا اللون ندا فنايا سي راديو تلسكوبن اما زلاو نغ ما زلاو غريولان انا مكنس هي غمثغريولت نغي صردانني غيتيكتني في بوامان ذا شو كان لاني ما زلاون يكسعان ثالغيوين النظام يمجردن غفتين نو ما زلاون نغ افريد بوالين ما زلاون نغ يسعى غير 100 مليار نكثران يرنو يسعى غزال 100 ألف نسكواسن انتفات ذي تهري ذوك ما زلاو بفريد بواليم ثفوكتنا توساد ذكيون سكغالن نو مازلاوا ذكيون بومكان يقبعدن أزل 30 ألف نسكواسن انتفات غف ثلمس نو مازلاو الذي ثمروثين ثين كورا غيصوضن يمسنا اللون نظرن ذاكن ذي مليار ني مازلاون النظام يقلان ذي ثالونت يرنو سيما لرنون تنولفون دي تيلسكوب نجهد نوغار سيما لرنون يمسنا اللون تسافن دي مازلاون يماينوثن ثفاث ايدي تسكن سكو مازلاو يدي قرضنك غارو فريد بواليم تغيمي غازال 6 مليون الناس كواسن كنا داوض غارنا امورا مقران سك مازلاون يدي يتبانن دي ثوغنايا بعد فلاغ سوو غير 100 مليون الناس كواسن انتفاث
إما زلاون وبعيد نو كاين والا غير السا بعد نفلاغ سوازال 4000 مليون نغ 4 مليار نسواس نتافات. ما إلا غنشتايو كيتغيمي تافات نسنك نغضاو أسا نزمر كان نوالي إما زلاونا الصفة إلا نسعانت 4 مليار نسواس نايا. ما ننظرو كايا انوالي ذاك ثموغلي نغفو مغراض مازال تبع باطاس كنا تيلي ثمد يرنو مغراض يزمر يلي مقرو غير سواطاس وكنا يتنسوهون نغنتخايل. نسالم يعجبكم وين يدلم ذمسا غف تسنى اللوند. ارتيكلت النظام